30 حتى 40 هاكا. دابا خصنا نقلبوا على صحاب 36. 36 عام 40 عام. ايوا نشوفوا دابا صحاب 36 صعيب شويه ولكن غنشوفوا. أو كبرتي السيد بزاف. 36 35 34. واخا حيتاش انا عندي 30 المهم يكون كبر مني وصافي. شحال عندك انتيا؟ 30. ايوا يكون كبر منك وصافي. اوكي مزيان مزيان طلع الساعة ولا تحيا الفقيه. طلع شي ولد الناس. شي ولد الناس ما بين يكون كبر من 30 عام، فوق 30 عام. شي واحد فوق 30 عام مهتم بالسلمى، عندها 30 عام، ساكنه في صفرو. تبحث على شي ولد الناس يكون فوق 30 سنه. فوق 30 سنه، فوق 30 سنه. غتطلع عندي وانت عندك قل من 30 سنه غنبلوكيك. والله لو لقيتينا. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. تاع كاميرا فهم. تفضل. يدير الصفقي. تحوا كاميرا. السلام عليكم. تبارك شحال فهمك خويا؟ عندي 37 الصفقي. طفي داك التلفازه اللي حداك وداك الصداع اللي حداك طفي. مرحبا. هذا راه ديري معاه ولا هاي صمك امك. ما كيعرفوش الهضره بزاف. هادو راه ما كيكثرش الهضره بزاف هاد النوع. مسح الكاميرا ديالك، مسح الكاميرا ديالك. مرحبا. وكيضرب بالكوال هذا، راه النوع كيضرب لا بالكوال. لا لا الصفقي اش يجيب لك الله ما دراوش. قول لي سماك الله خويا. سميتي ياسين. ياسين شحال في عمرك؟ 37 عام. ياسين 37 سنه. فين ساكن ياسين؟ ساكن في قنيطرة ولكن كنعيش في فرنسا، كنجيب السلعة كندخلها للمغرب. مزيان مزيان. عندي وانت انت فايت مزوج فايت مطلق؟ لا عمري ما تزوج، سيليباتير. تالي بخير. واخا قول لي انت شنو كدير في حياتك؟ كنت كوميرس